السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، كنتواجدوا في الجماعة الحوزية قرب مدينة الجديدة الإخوان ب7 كيلومتر. كاينة واحد 2325 تبارك الله، كما كتشوفوا دايرة بالسور كاملة، بال caméra surveillance، الضو داخل ليها كما كتشوف الضو، اللهم بارك. بالنسبة للماء ديال l'ONEP راه دايز من هنا، تبارك الله ما شاء الله. داخله من الكودرون الاخوان تقريبا بشي 80 متر، 80 حتى 90 متر باش داخله. تبارك الله، هاد ال piste هادي اللي هي عريضه، اللهم بارك. الجار ديالو في كيبني واحد الفيلا، الله يسخر ليه. بعيدة من جديدة ب7 كيلومتر الاخوان. على بركة الله، كما شفتوا في قدام ديال السور ديال النخيلات، داير واحد الشكل الورد هذا الحيط. الباب صغير هو هذا، الباب كبير هو هذا. كما شفتوا راه كلها بالكاميرات surveillance. كما شفتوا الدخلة هي هذه، تبارك الله اللهم بارك. السور تقريبا 2 مترو والزيادة اللي طالع في العرض ديالو، تبارك الله، كله كله مجهز ب goutte à goutte. وفي هاد الجنب ديال هاد الورد هذا، السمية ديالو ما عرفتوش بصراحه. الجهة الوراء كله دايرو بال cyprès، ولكن السور كلها دايرة بالسور كما شفتوا، كاملة دايرة بالسور. البير كاين في ديك البلاصه، نمشيو نشوفو ان شاء الله الرحمن بحول الله. بالنسبة للمساحه الاخوان راه فيها 2325، فيها الرخصة ديال الفيلا. المهم السيد راه بادي بادي في الاجراءات، دار السور، دار كل شيء. كما شفتوا السور تبارك الله مخدوم على حقو طريقو، اللهم بارك. هاد الجهة اللورانيه راه كلها بال cyprès. دار هاد الكابليات هادو على ال cyprès باش يطلع هذا ال cyprès ديال الشمعة باش يطلع نيشان، تبارك الله. تبارك الله كاينين السكان حداها، كلشي حداها، اللهم بارك. بالنسبة للسقي goutte à goutte كلها راه مجهزة ب goutte à goutte، كلها مجهزة باوتوماتيك ديال السقي، تبارك الله كاملة. كلهم راه حافر ليهم تحت الارض دوك القوادس ديال السقي. بالنسبة للبير هو هذا الاخوان. هاد petite garçonnière راه فيها 35 متر، اللي فيها 35 متر. كاين واحد petite cuisine هي هادي. السيد حيت السيد ما كاينش هنا، كان باش يعطينا الساروت، كاين في كازا الدار البيضاء. كاين واحد مقعد، وكاين حمام جهة اخرى، وكاين بلاصة ديال البالون، كلشي على برا الباب جهة اخرى. وقدام ديال هاد petite garçonnière كاين gazon، تبارك الله اللهم بارك. كما شفتوا كلها مجهزة بالكاميرات. بالنسبة للدورة داخل ليها الماء دايز على في جنب الحيط. الانسان اللي بغى يدير ال branchement ديال يدخل الماء. كما قلت لكم فيها الرخصة ديال الفيلا. السيد راه بادي كما شفتوا السور، petite garçonnière، ندخل الضوء، والبير راه فيها بعيدة من ال chantier الاخوان تقريبا شي 80 متر بحال هكا باش بعيدة. بعيدة من جديدة ب7 كيلومتر. كتواجد في جماعة الحوزيه، قريبه لواحد المدينة جديدة اللي سميتها الرياض السلام، واحد المدينة جديدة كتبنى، بعيدة عليها تقريبا شي 2 كيلومتر، اللي بعيدة من واحد المدينة جديدة اللي سميتها الرياض السلام، كاينه في الحوزيه. بالنسبة للثمن الاخوان، مولاها كيطلب 75 مليون اونس كيطلب فيها. المساحة فيها 2325. بالنسبة للوثائق هي ملكية وفيها الرخصة ديال البناء ديال الفيلا. اللي بغى مثلا يدير مع السيد compromis وديك الساعتين يدخلها ليه المحافظه، ماشي مشكل. قال لي ماشي مشكل يدخلها ليه. وبالنسبة للثمن هو السيد مولاها قال لي قابل للنقاش. واللي بغى يشوف هذا التليفون ديالي ان شاء الله ما تلقاو في la vidéo ان شاء الله. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.